أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في لقاء يتجدد من برنامجنا وبرنامجكم بنحب مصر. احنا موجودين معاكم النهارده مع رجل كان له دور رائد في تطوير وتحديث صناعة المستلزمات الطبية في مصر. واجه المستحيل وجعله ممكنا، حيث أسس مصنع فارماباك والشركة الهندسية الطبية، كما أنه عضو مجلس إدارة شعبة المستلزمات الطبية باتحاد الصناعات. إنه الدكتور مدحت رزيق، وبرحب بحضرتك معايا. يا اهلا وسهلا بيك واهلا وسهلا بالتلفزيون ومشاهدينك الكرام. في البداية لو خدنا نبذة وعرفنا المشاهد بالدكتور مدحت رزيق. الدكتور مدحت رزيق بدأ مجال المستلزمات الطبية من سنة 85. اشتغلت في شركات وأسست مصانع للشركات اللي أنا كنت فيها. كان أول مصنع بننتج غيارات جراحية مصنع ترايم ميديكال، دي شركة صاحبها الدكتور عبد الرحمن سليمان. وبعد كده أسسنا مصنع ألترا، الشركة التجارية الهندسية، وده أكبر مصنع موجود في أسيوط دلوقتي. وبعدين فتحت شركة الهندسية الطبية، دي شركتي. والشركة مجالها إنها بتستورد منتجات مستلزمات طبية من الخارج وبتسوقها في مصر، وبتسوق المنتجات المصنعة المصرية لشركات أخرى مش شركاتي، وبتسوق لمصنعنا اللي هو مصنع فارماباك اللي موجود في 6 أكتوبر. ده مصنع بيصنع يعني شبيه الأدوية أو بره فارماسيوتيكال. بننتج الماء المذيب للمضاد الحيوي، بننتج كمان جرعة مياه نقية للرضعة بتاعت الأطفال، بننتج كمادات لتخفيض الحرارة للكبار وللأطفال، وعاملين الكمادة العادية وعاملين كمادة جديدة أول مرة تنزل مصر إن فيها مؤشر للحرارة، مش محتاج إن أنا أستعمل ترمومتر عشان أعرف درجة حرارة الطفل أو الكبير وأنا حاطط الكمادة، لا هي لونها بتغير حسب درجة حرارة الطفل. وعاملين منتج جديد أول مرة ينزل مصر اللي هو مناديل فيها مواد طاردة للناموس، ودي سيف للجلد وسيف للريحة، ما بتطلعش أي روايح تتعب الصدر أو ما إلى ذلك. بنعمل المناديل الصحية بكل أنواعها، المناديل المبللة برفيومز أو مناديل للأطفال أو مناديل بالمطهرات بالكحول أو بالديتول. بننتج كمان الكيواجيل، أنبوبة الكيواجيل المعقمة. بننتج كمان غيارات أو بلاسترات مسكنة للآلام. كويس. وده مصنع فارماباك 6 أكتوبر. في مصنع المنيا للأدوية، وده مصنع يعني خلاص هيبدأ إنتاج في خلال شهر أو شهرين. وبادئين فيه بمنتج دواء جديد اللي هو بمكنة أورال فيلم، وده دواء بيتحط تحت لسانه وبيدي تأثير في خلال 3 دقايق، وبيبقى مفيد للأدوية أحسن من الأدوية اللي بتاخد عن طريق البق، سواء دواء شرب أو كبسول، لأنه بيدي تأثير في خلال 3 دقايق، سواء حد كان عنده استفراغ أو حاجة في القلب ضرورية ياخدها بسرعة، فده دواء بيبقى تحت لسانه وبيدي تأثير مباشر. هناك برضو هنصنع مستلزمات طبية سواء معقمة أو غير معقمة، في إن شاء الله باتفاق مع شركة تايواني بصدد إنشاء أول مصنع أجهزة السكر في جمهورية مصر العربية. وكجودة احنا اوريدي كنا بنستورده من بره، دلوقتي هنبتدي نصنعه في مصر، وهنصنع موديلات تانية سواء لمصر أو للتصدير لدول أوروبية أو عربية أو أفريقية. رؤية حضرتك ورسالتك كرائد أعمال في قطاع الصناعات الطبية في مصر. المجال واعد والمجال كبير، وخصوصا ان هو من الحاجات اللي ممكن لو قدرنا نتوسع فيها ونغطي الاصناف، خصوصا الاصناف المتخصصه. واحنا بدانا في مصانع في مصر بدات باصناف متخصصه بتعمل اساطر رعايه مركزه، غسيل كلى واساطر مسالك بوليه وما الى ذلك، وكملنا الرينج وابتدينا نصنع اساطر القلب. ودي من الحاجات اللي هي اسعارها غاليه وممكن لو صدرناها هتضر عمله كبيره لمصر. وانا هنا عايز انوه ان احنا فعلا من 2016 ومع قرار الدوله انها تدعيم التصنيع عامه مش المستلزمات الطبيه بس، باعطاء المصانع قروض ب 5%. ده ساعد مجال الصناعه عامه في مصر، وساعد مجال المستلزمات الطبيه بالاخص في ان الناس تتوسع في المصانع. بالاضافه ان الدوله برضو وفرت اراضي في مناطق صناعيه كتيره وفي كل المحافظات، مش في القاهره بس، لا ده في بني سويف الجديده واسيوط الجديده والمنيا الجديده الجديده وبحري وفي اسكندريه وفي العمريه وفي مناطق كتير طبعا، و6 اكتوبر والسخنه وما الى ذلك. فاصبحت الجمهوريه كلها متوزع فيها مناطق صناعيه، فده بيساعد اي مستثمر في اي منطقه ان يبقى المصنع بتاعه جنبه، مش محتاج ان هو يروح يستثمر في محافظه اخرى بعيدا عن محافظته. اعزائي المشاهدين، هنخرج لفاصل ونرجع لكم، استنونا.
الجهاز الأحدث في العالم لقياس السكر دلوقتي في مصر. ألترا تشيك، أحدث تكنولوجيا ألمانية لمرضى السكر في العالم. هتقدر تعمل تحليل السكر لنفسك في أي وقت وأي مكان، وتعرف بنفسك نتيجة تحليلك خلال ثواني وبأصغر عينة دم على الإطلاق، 0.5 مايكروليتر، مع ذاكرة تخزين 1000 اختبار بالوقت والتاريخ، وإمكانية نقل النتائج على الكمبيوتر، وإمكانية ضبط الجهاز علشان يناسب حالة المستخدم، صايم أو فاطر أو عشوائي. التكنولوجيا الألمانية الأحدث في العالم. ألترا تشيك. ألترا تشيك متوفر الآن في مصر. ورجعنا لكم بعد الفاصل ومكملين حديثنا الشيق والممتع مع الدكتور مدحت روزيه، رائد صناعة المستلزمات الطبية ورئيس مجلس إدارة الشركة الهندسية الطبية. وبرحب بحضرتك معايا. يعني أهلا وسهلا بيك. لو اتكلمنا عن التحديات اللي بتواجه صناعة الأدوية والمستلزمات الطبية في ظل الأزمة الاقتصادية العالمية. التحديات اللي بنقابلها احنا في مجالنا، ودي أنا عايز أنوه عليها بصفة خاصة، إن احنا طبعا في الظروف العامة بتاعت الدولة ونقص العملة الأجنبية، احنا بنواجه مشكلة كبيرة في استيراد المستلزمات الطبية أو في استيراد مستلزمات الإنتاج. وأنا عاوز أحط المستلزم الطبي المستورد جنبا إلى جنب مع المصنع، لأن المستورد ملهوش بديل محلي وإحنا محتاجينه لصحة المريض، ودي سلعة استراتيجية ما ينفعش التأخر فيها، لأن أنا ممكن يبقى موجود الدواء أو العلاج بس ما عنديش الجهاز اللي هيشخص المريض، أو ما عنديش القسطرة اللي هدي بيها الدواء. فبالتالي أنا محتاج المستلزم جنب الدواء. لو الدواء مش موجود يبقى المستلزم ملهوش لازمه، لو المستلزم مش موجود يبقى الدواء ملهوش لازمه. فانا محتاج الاثنين مع بعض وتوفيرهم حاجه استراتيجيه، وخصوصا لو عرفنا ان المبلغ اللي بيستورد بيه المستلزمات الطبيه على مدار العام كله اقل من $1,000,000,000، وده ما بيمثلش 1% من ميزانيه مصر، ولكن هيساعد على حمايه المريض وهيساعد على انتاج المصانع الطبيه. الرسالة اللي حضرتك بتوجهها للدولة لتخطي هذه الأزمة؟ ان الدوله تحط المستلزم الطبي. احنا كشعب مصري وانا واحد منهم بقول لهم ان احنا ممكن حاجات كتير نقدر نستغنى عنها في مصر، انا وكل المصريين، عشان احنا كلنا بنحب مصر. حاجات كتير نقدر نستغنى عنها وما نستوردهاش، لكن لحد الصحه محدش فينا هيقدر يستغنى عن صحته. ما هي ابرز المشروعات والانجازات التي قامت بها الشركه الهندسيه الطبيه ومصنع فارماباك في السنوات الاخيره؟ هو اكتر حاجه احنا حققناها في السنوات الاخيره ان احنا طبعا مصنع فارماباك كان بادئ من 2012 ولكن بدأ فعليا من 2016. احدث حاجه عملناها ان احنا بدأنا من 2022 في تأسيس مصنع المنيا، وده على مساحه 9000 متر وعليه 4 مصانع منفصله، يعني 4 عنابر وكل عنبر يعتبر مصنع منفصل في حد ذاته، وهيبقى في 4 تخصصات مختلفه كلها داخل الادويه والمستلزمات الطبيه في مصنع المنيا. وده اعتقد صرح كبير، وان شاء الله ساعه الافتتاح نقدر ندعوكم ونصور مع بعض هناك، وربنا يوفقنا جميعا. يعني كيف ترى دور غرفة المستلزمات في دعم وتطوير هذا القطاع الحيوي والمهم للاقتصاد المصري؟ طبعا هي الغرفة التجارية بالقاهرة وشعبة المستلزمات الطبية في القاهرة، احنا دورنا ان احنا حلقة الوصل ما بين التاجر او المصنع ومع الجهات المسؤولة في الدولة. لو في مشكلة في الجمارك بنتواصل مع الجمارك وبنعمل لقاء وبنحل المشكلة دي من منظور وطني، ايه مصلحة البلد في الاول وايه مصلحة التاجر في الثاني او مصلحة المريض في الثاني، وبنشتغل عليها. لو في مشكلة مع الضرائب، مع الاستيراد، مع وزارة الصحة، مع هيئة الدواء، عشان كل تراخيصنا وكل حاجتنا مع هيئة الدواء، وانا من خلال هذا المكان بدعو هيئة الدواء انها تتواصل مع شعبة المستلزمات الطبية في الغرفة التجارية عشان نقدر ندعم هيئة الدواء. وده مشروع كبير كنا بننادي بيه من زمان، انه يبقى فيه هيئة للدواء في مصر اسوة بالFDA الامريكي والKSA السعودي،
واحنا مصر مش اقل من اي دوله، وطبعا وجود هيئه الدواء على راس هذه المنظومه احنا بنشجعها، ونتمنى من هيئه الدواء انها تتواصل مع شعبه المستشفيات الطبيه، وبالتالي نقدر ان احنا نديهم خبراتنا في هذا المجال. دكتور مدحت، لو اتكلمنا عن اهم التحديات والعوائق اللي واجهتها اثناء انشاء هذا المشروع العملاق، وازاي قدرت انك تتغلب عليها؟ احنا المشروع بتاع 6 اكتوبر كان حظنا فيه مش احسن حظ. احنا بدأنا مع ايام ثورة 25 يناير، وطبعا قعدنا سنة او سنتين والدنيا مش متظبطة، وحتى الاجراءات الحكومية كانت بتتغير بين يوم والتاني. لما ابتدت الامور تستقر بعد 2013 30 يوم 2013 ابتدينا ناخد تراخيص وابتدينا نشتغل، وابتدى الدنيا تمشي اكتر يعني. والحمد لله احنا دلوقتي بنصنع لنفسنا وبنصنع للغير، ويمكن الدوله ساعدتنا في موضوع المناديل المبلله بالذات، ان هي عملت اغراق على المنتج التركي، وبالتالي كل المستوردين المصريين اللي كانوا بيستوردوا من تركيا احنا دلوقتي بنصنع معهم، بيصنعوا عندنا باسمهم، وبنصنع جاست بتاعتنا، وبنصنع لغيرنا الماركات بتاعتهم، وبنصنع لشركه كلوركس ودي شركه كبيره، وشغالين وربنا يوفق ويزيد يعني ان شاء الله. اعزائي المشاهدين، تعالوا معنا بجوله من داخل ارض الواقع، من داخل مصنع فارما باك، والقاء الضوء على ما يتم تنفيذه داخل هذا الصرح العملاق. فابقوا معنا. احنا هنا دلوقتي عند خط انتاج مناديل مبلله، اللي احنا مميزين بيها بالكواليتي والجوده بتاعتها ومدى طول صلاحيتها. يعني معظم المناديل موجوده في الماركت عاده بيكون فيها وقت معين، لو اتعرضت للشمس او حاجه في مده قصيره تلاقي الميه نشفت وبتاع. بس احنا عندنا تكنولوجي زياده، الهات كاب دي بتحافظ على درجه الحراره جوه المناديل، والكياس بتاعتنا سميكه، فالحراره ما بتقدرش تخش جوه الابواب بتاعتنا، وعلى قد تطول المده بتاعتها على قد ما تقدر الميه تفضل محتفظه جوه بيها، ما تنشفش بسرعه. وزي ما انتم شفتوا في خلال الفيديو بتاعنا عندنا كذا مرحله للانتاج، بدايه من تقطيع المناديل، هتبقى رول كبيره وتتقطع، بعد كده يعني هو مكن اوتوماتيك كله، وتعدي على كذا مرحله، ونعبي كذا عبوه. العبوه دي عبوه بدايه من ساشة 1 ل 20 ل 25 لغايه 72 لغايه 120 كمان، اقصى تقدير يعني. بس وبننتج كذا منتج من مناديل مبلله، يعني سواء مناديل مبلله عاديه، مناديل مبلله بميه مقطره، او مناديل مبلله بس ببرفيوم دوتر بكذا نوع برفيوم. وفي مناديل بتادين اللي هو بديله للازاز البتادين، لا بدل ما تجيب الازاز البتادين دي وتحطله في القطن وتبهدل الدنيا، لا هي وان ساشيت، يعني وان ساشيت تفتحها بتادين تطهر الجرح ترميه على طول من غير ما تكب على قطن ونبهدل الدنيا. احنا هنا في خط ميه معطره. الميه المعطره اللي ما نعرفهاش دي الميه اللي بتتحط في المضاد الحيوي بتاعت الادويه، لان ده منتج اساسي لاي حد ياخد مضاد حيوي، نحتاج الميه المعطره دي للمضاد الحيوي. في منها كذا حجم، من كيس 50 مللي، في 200 مللي، ده بنعملهم 200 مللي دي للاطفال، يعني زي ميه جاهزه تتحط الرضعات بتاعت الاطفال، بحيث المنتج يكون سلس، والمنتج سلس للام وهي بتتحرك وهي خارجه مع ابنها يعني. ورجعنا لكم بعد ما شفنا التقرير ده من داخل ارض الواقع، ومكملين حديثنا الشيق والممتع مع الدكتور مدحت رزيق، رائد صناعه المستلزمات الطبيه. وبرحب بحضرتك مره ثانيه يا فندم. يعني مثلا بيك، امتى نقدر نقول ان مصر وصلت للاكتفاء الذاتي 100%؟ بص، هو مجال المستلزمات الطبيه محدش في العالم عنده اكتفاء ذاتي، الكل بيتكامل، لكن انا عايز اقول ان نوصل، انا يهمني هنا رقم
ان انا اوصل في تصديري اكتر من استيرادي. احنا دلوقتي بنصدر في حدود مثلا 400 الف مليون دولار في السنه مستلزمات طبيه. انا عايز الرقم دوت يوصل ل 2 مليار و3 مليار مع زياده عدد المصانع ومع زياده الاصناف اللي بتصنع في مصر، واكون بستورد بمليار. يبقى انا في الاند ريزلت بالبوزيتيف لخزينه الدوله. لو اتكلمنا عن الفلسفة والاستراتيجية القائم عليها العمل داخل شركة الهندسية الطبية ومصنع فارماباك. احنا في الشركه الهندسيه الطبيه كتجاري احنا بنعتبر نفسنا قبل ما تكون شركه تجاريه شركه خدمات، لان انا بتعامل مع طبيب او مع مريض. فانا اول حاجه ان انا لازم ادي المريض القسطره او المستلزم الطبي الصح اللي هو محتاجه بالمقاس بتاعه بالنوع بتاعه، واكون ليه سبورت ودعم ليه، ولو في بدايل بديله البديل ويصوره ويعرضه على الدكتور ويرجع ياخده. بالنسبه للدكتور بحاول اوفر للاطباء سواء الاجهزه او المستلزمات الطبيه الناقصه لشغلهم، واحنا الحمد لله بنورد لاكثر من 13 14 مستشفى في مصر، مستشفيات كتير، ولو حبيت اذكرها يبقى هذكر كل مستشفيات مصر. دائما سيادة الرئيس بيدعو بدور الشباب، حدثنا عن دور الشباب داخل الشركة. احنا دور الشباب داخل الشركه يمكن انت شايفه معانا هنا في المصنع دكتور ماتيوس مسؤول عن المصنع النهارده، وده سنه لا يتعدى 33 سنه، وهو من الناس اللي شير في المصنع. وناس كتير هتخش حضرتك تصور جوه هتلاقي طبعا كل العماله سواء من الرجال او من السيدات كلهم في سن الشباب. عندنا في الشركه الهندسيه الطبيه برضو في القصر العيني اغلب العاملين معنا سن الشباب، ولكن برضو محتفظين بالناس اللي بدات معانا المجال من سنه 98 لحد دلوقتي، وناس سنها 60 سنه، لان دول برضو الخبره والبركه بتاعت الشركه. اعزائي المشاهدين هنخرج الفاصل ونرجع لكم، استنونا. كلنا بندور على أحسن حاجة لصحة أطفالنا، خصوصاً في السن الصغير اللي جسمهم بيتأسس فيه، علشان يقدروا يكبروا بصحة ومناعة قوية، والتغذية السليمة هي الأساس. ومن ضمن عناصر التغذية المية اللي بتدخل في تحضير كل أكل أطفالنا سواء كان لبن أو وجبات. والمية هنا لازم تكون بمواصفات خاصة جداً، لأن حتى لو غليناها مش هتكون كفاية للتخلص من الأيونات والشوائب والبكتيريا الضارة. وكمان لو استخدمنا المياه المعدنية برضو مش هتكون مناسبة، لأنها بتحتوي على أملاح ومعادن بنسب آمنة للكبار فقط. طيب إيه الحل؟ الحل إننا نستخدم المياه النقية في كل احتياجات أطفالنا من شرب وتحضير وجبات، لأن المياه النقية خالية من الأيونات والأملاح والمواد المتحللة اللي مش بتروح حتى مع الغلي. طيب ليه نستخدم المياه النقية؟ أولاً علشان ما نحملش على جسم أطفالنا بنسب معادن أزيد من احتياجه، لأن غذاء الأطفال بيكون فيه نسبة المعادن الكافية ليه. ثانياً لأن المياه النقية ما فيهاش أملاح وخصوصاً الصوديوم، وكده بنحمي أطفالنا من ارتفاع ضغط الدم في المستقبل. ثالثاً المياه النقية خالية من البكتيريا والمواد الضارة، خصوصاً مادة النترات اللي ليها تأثير ضار على جسم طفلك، ده بالإضافة لأنها سهلة الاستخدام ومش محتاجة وقت أو جهد في التحضير. مع مياه فارماباك النقية صحة ولادك دايماً مثالية. ورجعنا لكم بعد الفاصل ومكملين حديثنا الشيق والممتع مع الدكتور مدحت روزيه، رائد صناعة المستلزمات الطبية ورئيس مجلس إدارة الشركة الهندسية الطبية. وبرحب بحضرتك معايا. يا اهلا وسهلا بيك. دكتور مدحت، هل راضي عن منتجات مصنع فارماباك في الوقت الحالي، وفي المستقبل هل هناك المزيد؟ انا راضي عن الجوده بتاعت المنتجات، لكن مش راضي عن عدد المنتجات احنا وتطوير نفس المنتج. يعني احنا لو قلنا راضيين يبقى احنا وقفنا لحد هذه النقطه، لا احنا راضيين بالزياده ان شاء الله، وبتوفيق من ربنا وبدعم من الدوله وبدعم من كل الناس الشركاء معانا في هذا المكان من العاملين والموظفين، ان احنا نقدر نزود عدد المنتجات، ان احنا نعمل تكنولوجيا افضل للمنتجات، ونقدر نغطي السوق المصري ونقلل الاستيراد.
كلمة أخيرة بيوجهها الدكتور مدحت رزيق للعاملين داخل مصنع فارماباك والشركة الهندسية الطبية، تقول لهم إيه؟ انا عايز اقول لكل الناس اللي شغالين معانا سواء في الشركه الهندسيه الطبيه او في مصنع فارماباك، احنا ما كناش هنبقى كده غير بتعب كل واحد وامانته في شغله في مكانه، وان هو يكون صوره مشرفه للشركه او المصنع امام كل العملاء اللي احنا بنتعامل معاهم، لان هم واجهه الشركه واللوجو بتاعها. دكتور مدحت رزيق رائد صناعة المستلزمات الطبية ورئيس مجلس إدارة الشركة الهندسية الطبية وعضو مجلس إدارة غرفة المستلزمات الطبية باتحاد الغرف التجارية، أنا بشكر حضرتك يا حديث الشركة. شكرا جزيلا ليك وشكرا لمشاهدينك وشكرا لقناه القناه الفضائيه. وفي نهاية حديثنا بنشكر ضيفنا وضيفكم الذي أمتعنا بحديثه الشيق، وانتظرونا في الحلقة القادمة من برنامجنا وبرنامجكم بنحب مصر. شكرا لكم وإلى اللقاء.